يا صباح العسل، عاملين ايه؟ يلا كله ينزل يدوس اللايك ونصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ندخل على الفيديو بتاعنا بقى. بس قبل ما ادخل على الفيديو، هو اللي ما عملش اشتراك ده ما عملش اشتراك ليه؟ انتوا عارفين الاشتراك ده مش بيكلفكوا اي حاجة، بس بيبسطني انا ويسعدني ويكبر عيلتنا الجميلة. انا بفرح جدا باي حد بيكتب لي تعليق، بنبسط قوي، يعني بحس ان انا آه يعني عايزه ابوسه. بحبكم جدا. بصوا، احنا طبعا عارفين ان الولاد ممكن يرغمونا على حاجات بس تطلع لذيذة وتبسطهم، وده اللي حصل. هم فعلا حبوا. هو بصراحة ابني الصغنن يعني ابني الكبير بيحاول يساعده يعني ويتنطط معاه، وهو مش حابب اساسا الفكرة. بس هو مكان في عندنا اماكن كده بتبقى فيها العاب وحاجات كده. يعني هي المفروض ان الاب والام يروحوا يعملوا مشاورهم، اوكي، ويرجعوا يعني، والولاد يكونوا في امان. آه ده حصل. كان ورانا شوية حاجات كده نشتريها للبيت، يعني مش اكتر، زي اكل وجبن وحاجات كده يعني. و... ورجعنا خدناهم، يعني بدل ما نغلس عليهم ونقول لهم تعالوا معانا او كده يعني. فكنا الصبح بدري وعملنا كده بس يعني، والولاد انبسطوا، او ابني الصغنن بالاخص انبسط. وعلى فكرة هي برضو بتدي طاقة وباور وبتغير وتجدد الدنيا يعني يا ريت الواحد يلاقي نطاطة كده يقعد ينط عليها. المهم، بصوا، الالعاب دي العاب مفروض انها بتنمي الذكاء، بس طبعا بالاستمرارية والحاجات دي، مش اللي هو 5 دقايق يعني وامشي. فهو بصراحة بيحب يلعب كل اللعب، يعني بيقعدش على اللعبة دقيقة. ميزة المكان كمان ان في لازم واحدة تكون ملازماه يعني. بصراحة مش ده بس المكان الوحيد يعني، بس هو المفروض ان في واحدة لازم تكون ملازماه بحيث ما يتخبطش، ما يحصلوش حاجة. آم، مش عارفة ازاي بيحققوا الحكاية دي، يعني كل مجموعة اكيد بتمسك، يعني كل يعني واحدة لكل مجموعة، بتبقى بصراحة حاجة لذيذة وتطمني جدا على ابنك لو انتي رايحة وسايباه يعني. وقفنا نصوره شوية وبس. دخلنا على الفطار بقى، جبنا شوية جبن وحاجات كده، يعني صورت معاكم الجبن لان انا كنت بطلعها علشان هنفطر يعني، فقلت اصورها معاكم. طبعا الاسعار نار. بصوا الجبنه، اول جبنه طلعتها كانت جبنه بالبسطرمه، طعمها جميل قوي، جوزي بيحبها. بس بصوا انا بحب القديم، يعني انا بتاعه اللانشون والجبنه الرومي، بس بحاول امنع اللانشون تماما في غيابه. الفول طالما لقيته فول يبقى جوزي طبعا، عشان هو بيحب الفول قوي قوي قوي. انا مش كيفة فول. تمام، يعني في حاجات كتير كده، تركات كده ماليش فيها خالص. اكلها لو قدامي، ممكن اكلها لو قدامي، التونه لو قدامي اكلها، بس ما مديش ايدي افتح علبه تونه. بس يعني، وهعمل بيض، هعمل حاجة فطار بسيط يعني، لاننا كنا اكلنا حاجات قبل ما نيجي. زي ما انتم شايفين كده. بصوا، رصيت حاجات في التلاجة، ورصيت الحاجات اللي تحت كمان، بس كان في حاجات لسه هتتنضف وكده، فما كنتش لسه رصيتها يعني. بس الاسعار يا جماعة مولعة مولعة. يلا ما علينا، هنعمل فول بقى. الفول ده طريقته سهلة خالص. بنحطه بس كده يعني، بس كده خلص الفول. بسخنه واحط عليه شوية زيت، ممكن ازود شوية شطة عشان هو ده اسمه فول بالصلصة يعني. انا بقى مش بحب اعمل عرض يعني، بس كاليفورنيا او امريكانا، الاتنين يعني بقى، الاتنين حلوين يعني، ما مفيش تفرقة بينهم قوي. واحط ريكفورد كمان، وهحط الجبنة بالبسطرمة، طعمها حلو. ومش جايبين جبن كتير ولا حاجة، جايبين اللي احنا بنحبه بس هو جوزي ساعات بقى بيغير في اللانشون، يعني يجيب المدخن، يجيب حاجة كده. آه بس بصوا، البتاعة دي لقيتها لذيذة جدا وحبيت قوي ان انا اجيبها، وسعرها كان رخيص طبعا، بس عجبتني يعني. تمام. بصوا الفطار، عاملين فيه بيض عيون وبيض تاني، عشان كل اللي عايز ياكل حاجة ياكلها يعني، عشان في ناس بتحب ده وفي ناس بتحب ده. والجبن والفول وكوبايتين شاي بالنعناع زي الفل. والولاد يشربوا اللبن بتاعهم وخلاص على كده. بصوا هنا كنت مطلعه البسكوت كله، عشان بصوا عندي كمية بسكوت فظيعة فظيعة يا جماعة، مش عارفة بحوشه لايه يعني. هو يعني جوزي بيجيبه وما بيتاكلش، فبيصر يجيبه وما بيتاكلش، يعني بيتاكل الا بالعجوة بس، لكن الويفر والحاجات دي مش بتتاكل، وهو بيجيبها وما بتتاكلش يعني. بس دخلنا على الغدا بقى. زي ما انتم شايفين كده. بصوا يعني من احلى المرات اللي عملت فيها المحشي بجد، واظبط المرات يعني. هو جه معايا كده يا جماعه. طبعا الخلطه انا عاملاها كذا مره على القناه، فمش هعيدها تاني. بس انا بحب كل الخضار، بحب ازود خضار قوي.
اللي هو النعناع، الشبت، البقدونس، الكزبره، كلهم بحطهم مع بعض. في ناس متحبش النعناع، بس والله جربي جربي مش تخسري حاجه، بيبقى جميل فعلا. انا مش بتاعه، ما بحبش الكمون والحاجات دي، يبقى هو ملح وفلفل، واغلبيه اكلاتي بحط فيها ملح وفلفل بس. يمكن في اكلات كده مثلا احب انوع فيها، البانيه احب ازود شويه بهاراته، حاجات كده، بس مش مختلفه كتير يعني. بصوا الصوابع مرصوصه وتحفه ازاي، بس واستوى وكلوه. بصوا احلى حاجه ما تتعبي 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 وتقعدي تلفي، طبعا ما حدش بيلف معاكي ولا اي حاجه، ويتاكل في ثواني. مش عايزه اقول لكم الاحساس بيبقى خطير ازاي. بس يعني هعمل لسان عصفور كمان، اكله بسيطه يعني، مش اكله بسيطه بس اكله حلوه يعني كان عاجبني قوي يا جماعه. المحشي بتاعي، المحشي بتاعي يا جماعه عجبني. طبعا كنت مغطيه اكل ورا علشان خاطر ابني ما كانش هياكل، فقلت بقى ايه، هحطه واغطيه ومحدش يطلب مني تسخين. زهقت يا جماعه، زهقت بجد من كتر التسخين، من كتر كل شويه اسخن واعمل كتير يعني. مش هقولكم بسخن على ايدي، بسخن في الميكرويف، بس يعني انا ذنبي ايه ما تاكلوا كلكم في ميعاد واحد يعني. بجد انا بصور لكم الفيديو ده الفجر، فصوتي نايم، صوتي نايم، بسجله لكم الفجر. بس بالهنا والشفا. ايه رايكم بقى في الاكل؟ آه عايزه اقول لكم سلام، وعارفه ان انا بقصر قوي في الفيديوهات، بس بجد جهد التصوير في الحر بيبقى يعني انت مش قادره. ان شاء الله خير بقى. نتقابل تاني في فيديو جديد بإذن الله عن قريب. وبحبكم جدا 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 جدا، وبتوحشوني. قولوا لي افكار فيديوهات. اه يا جماعه نسيت اقول لكم ان انا عملت لهم عصير مانجا، ده انا جامده بقى، ده انا جامده جموده زي ما بيقولوا. الصيف بقى يرطب عليهم. طبعا العصير ده مجمد يعني انا عاملاه، انا حاطه عندي من المانجا اللي فاتت من الشتاء اللي فات، من الصيف اللي فات. بس انا ما بحبش العصير، ومش بحب يعني مانجا انا وهي على خلاف مع بعضينا. مش على خلاف يعني، انا ممكن اكلها طبعا، بس يعني عيني ما تروحش عليها. فاهمين انتوا؟ انا لان انا بحب كل الفواكه بكثرة، بس عيني ما تروحش على المانجا، ما اعرفش ليه يعني. بس انا كنت عاملاه جنب الاكل وخلاص هنقدم الاكل بقى وناكله. يعني كنت عملته وحطيته في التلاجة وهقدمه بعد الاكل يعني. تمام. بس بقى، وما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب، وادعوا لي دعوة حلوة من قلوبكم، عشان بجد الايام دي عليا لود جامد جدا. مش هقول حاجة وحشة ولا حاجة، بس لود وضغط كل يوم خروج وكده. تعبانة شوية بس يعني مش عارفة اقول لكم ايه. بحبكم جدا، وعايزة اقول لكم سلام.